بابا، على السلامة. يا بابا على السلامة، على السلامة يا بابا. شكون انت؟ منين يا بابا؟ يا خي كيفاش تم الزبدة وتاكل عليك؟ لا يا بابا مش حرام علينا، احنا نحبوا اهل البر والاحسان، اهل البر والاحسان يسقفوا عليك ويحاولوا يتوسطوا لك باش يهزوك للسكيه غادي على الاقل. انا نراك راك تبات تحت الحيط او في الفرش نتاعو، تصور الفرش نتاعو تحت الحيط، الفرش نتاعو هذه تحت الحيط، يبات في البرد تحت الحيط، هذه بلاصتو، هذه في قلب مدينة صفاقس قدام باب الحبيب بورقيبة، قدام باب الحبيب بورقيبة. هو يقرب هنا للسبيطار باش الناس تسخف عليه. راجل عاجز على المشي، ما يمشيش، يلم في الزبلة من المكرونة من الزبلة، يلم فيها وياكل فيها. هذا باب السبيطار. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله.